السلام عليكم ورحمة الله. معاكم الدكتور محمد رجب، أخصائي طب الأطفال وحديث الولاد. معادنا في الفيديو ده مع الجزء الرابع من السلسلة اللي بتكلم فيها عن علاج الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال. في الجزء الأول اتكلمت عن أسباب الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال، وإيه هي المضاعفات اللي ممكن تحصل من الكحة والسعال عند الأطفال والرضع. وفي الجزء الثاني اتكلمت على أعراض خطيرة ممكن تظهر مع الكحة، لو حضرتك شفتيها لازم تنزلي تكشفي على طفلك فورا. والجزء الثالث اتكلمت عن علاج الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال الرضع أقل من عمر سنة. اللي ما شافش الثلاث أجزاء هسيبهم لكم تحت في صندوق الوصف، تقدروا تبصوا عليهم. معادنا دلوقتي مع الجزء الرابع من السلسلة اللي هتكلم فيه عن علاج الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال أكبر من عمر سنة، فتابعوا معايا الفيديو للآخر. رقم 1، عسل النحل. وليه أنا قلت عسل النحل بعد عمر السنة؟ لأننا ما ينفعش نستعمل عسل النحل للأطفال أقل من عمر السنة. عسل النحل من الحاجات الكويسة جدا لأنه بيحتوي على مضادات أكسدة ومهم جدا في رفع المناعة. عسل النحل بنستعمله بيهدي الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال الرضع. حضرتك ممكن تأكليه لطفلك يوميا في الفطار، ممكن تديله معلقة يوميا. حضرتك ممكن تغلي مية وتحليها بمعلقة أو معلقتين عسل نحل قبل النوم، هتهديلك الكحة عند الطفل كويس جدا. حضرتك ممكن تعملي حاجات دافية زي اليانسون والحلبة والكراوية والنعناع والجوافة والتليو وتحليها بعسل نحل مكان السكر، هتهديلك الكحة عند طفلك وهتقوي مناعته كويس جدا. حضرتك ممكن تعملي كوب من الزنجبيل وتحط عليه حليب وتحليه بعسل النحل. كل ده هيساعد ان يهدي الكحة عند طفلك وتطرد له البلغم من صدره، ويكون علاج كويس جدا للكحة عند الأطفال فوق عمر السنة. رقم 2، جلسات البخار. مهم جدا للأطفال اللي عندها كحة أو بلغم نعمل لهم جلسات بخار. وجلسات البخار ما فيش منها أي ضرر خالص. جلسات البخار دي حاجة سريعة المفعول، بتوسع لصدر الطفل وتهدله الكحة بسرعة، عشان في ناس كتير بتخاف ان جلسات البخار دي ممكن الطفل يتعود عليها. وجلسات البخار لها انواع كتير، في جلسات بخار بمحلول ملح، وفي جلسات بخار بفاركولين، وفي بالميكورت، وفي بادرينالين. انواع جلسات البخار كتيرة، بس طبعا هيكون بوصف الطبيب. وانا عامل لكم هنا فيديو على القناة شارح فيه ازاي نعمل جلسات بخار للاطفال وازاي نستعمل جهاز البخار عملي. هبسيب لكم الفيديو في شاشة النهاية او تقدروا تبصوا عليه في القناة. تالت حاجة من الحاجات اللي نقدر نعالج بيها الكحة والبلغم والسعال عند الأطفال والرضع، ومهم جدا إن احنا نعمل غسول أنف للأطفال فوق عمر السنة. غسول الأنف مهم جدا لأنه هيخلص الطفل من المخاط اللي بيبقى خلف الأنف، أو المخاط اللي بعد كده بينزل على حلق الطفل أو على صدر الطفل يسبب له الكحة. ضروري حضرتك تعملي غسول أنف للطفل. غسول الأنف ده ممكن يتعمل بشفاط الأنف، ممكن يتعمل بالمحلول الملحي، ممكن يتعمل ببخاخ ماء البحر. فمهم جدا نتعلم ازاي نعمل غسول أنف. حضرتك وانت رايحه للدكتور بتاعك خدي معاكي شفاط الأنف، او قولي للدكتور اعمل لابني غسول أنف، او علمني ازاي اعمل غسول أنف، او برضه بص على القناة انا عامل كذا فيديو عملي ازاي بنعمل غسول أنف للأطفال. غسول الأنف مهم جدا لأني هيساعدك ان تتخلصي من المخاط اللي في أنف الطفل، اللي هو يعتبر أشهر أسباب الكحة عند الأطفال، سواء طفل رضيع أو طفل كبير، كله بسبب إفرازات مخالف الأنف. ده تالت حاجة ممكن نستعملها عشان نعالج الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال فوق عمر السنة. رابع حاجة من الحاجات اللي بتهدي الكحة والسعال عند الرضع والأطفال، حمام الماء الساخن. حضرتك هتعملي لطفلك حمام ماء ساخن قبل النوم. الماء الساخن ده أو حمام الماء الساخن ده بينضف لي أنف الطفل الرضيع من المخاط، بيهدي لي الكحة والسعال عند الطفل الرضيع. حضرتك هتعمليه قبل ما طفلك ينام. خامس حاجة السوائل الدافية وشوربة الخضار أو شوربة لسان العصفور. السوائل الدافية من الحاجات الكويسة جدا اللي بتهدي لك الكحة والسعال عند الأطفال الرضع في عمر السنة، زي اليانسون أو الحلبة أو الكراوية أو النعناع أو التليو أو الجوافة أو الجنزبيل.
يعني يمكن أنا قلت حوالي 7 أو 8 حاجات، عشان في امهات تقول لي ابني مش بيحب الحلبة، مش بيحب الكراوية. انا قلت كذا نوع، شوفوا طفلك هيحب ايه منهم ودخلوه له. ويحبذا زي ما قلت في اول الفيديو ان احنا نحليه بعسل نحل مكان السكر. وبنقول ندي لاطفالنا كتير، يعني مش مره بس في اليوم، ممكن ندي 5 أو 6 أو 7 مرات في اليوم. الحاجات دي كويسه جدا للكحه وللسعال والادوار البرد. حتى لو طفلك مش تعبان شربيه سوائل دافيه كتير. سادس حاجة من الحاجات اللي ممكن تهدي الكحة والسعال عند الأطفال والرضع، إن حضرتك هتدهني صدر طفلك الرضيع بنوع من الزيوت اللي بتهدي الكحة والسعال عند الأطفال الرضع، زي زيت الزيتون أو زيت الكافور. دي من الحاجات الكويسة اللي ممكن تهدي الكحة والسعال عند الأطفال الرضع. دي يعتبر أشهر 6 طرق لعلاج الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال فوق عمر السنة. يا رب يكون الفيديو مفيد ليكم، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زرار الجرس علشان يجيلكم تنبيه بكل فيديو جديد بإذن الله. وكده احنا عملنا 4 فيديوهات في سلسلة الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال. فاضل لنا إن شاء الله كده جزئين. الجزء اللي جاي هتكلم عن أهم وأقوى الطرق عشان تحمي طفلك من الإصابة بالكحة والسعال والبلغم. وآخر جزء إن شاء الله هتكلم فيه بقى عن الأدوية اللي المفروض نستعملها لعلاج الكحة والسعال والبلغم او اللبوس. ايه اللي الادويه اللي المفروض من الضروري تكون في بيت حضرتك عشان ابنك لو تعب او جاله كحه، وايه هي الادويه اللي ما ينفعش حضرتك تستعمليها الا بوصف الطبيب ان شاء الله. فانتظروا اخر فيديوهين من السلسله باذن الله، واشوفكم على خير في الفيديو القادم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.